باش نقعد معاه. تعلم كي يطلب ويجي شوية، تعلم كي يطلبوا سيدو نور الدين الطبوبي يعاود يطلبوا، كي يطلبوا عثمان جلولي يلزم يعاود يطلبوا. لو كان جاء اليوم عثمان جلولي معناه مربوط بشبكات الفساد نتاع الدواء ونتاع غيرها، راهم مشاو يجروا في الوقت، راهم مشاو يجروا بالواحد. انا عندي des propos راجل، اما نطلب كلها كيما باش نطلبوا في الميديا. انا نعرف شكون وانا نتحمل مسؤوليتي، وهكا القضاء يمشي يعمل به اللي يحب، اكثرش من هكا، وهكا وزير الدين يمشي يعمل اللي يحب. توريهم كيفاش انا نطلب ويلزم يرجع يكلمني، سيدو الدبوبي يطلب ويلزم يرجع يكلمني، على خاطر وقت اللي انا طلوعي مكسرة والدبوبي يعارك على البلاد هو يلم في الفلوس في فرنسا. انا نعرف ما عندوش علاقة بتونس ما بعد 14 جانفي. بالروح بالدم نفديك يا اتحاد، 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 بالروح بالدم. انت اللي مفحش منه ومنا على حساب، انت اللي مفحش منه ومنا على حساب. وتو نعرف شكون يقعد في القطاع وشكون يخرج. العيدي القديم قاعد وسعيد العادي وانت خارجين. اما هاو باش نقول لكم كان منتظر باش تخرجوا من الديوان اليوم، باش تخرجوا من حاجة اخرى. تو نقول لك على شنو. ولا عاش في تونس من خانها، ولا عاش من ليس من جندها، نموت ونحيا على عهدها، حياة الكرام وموت العظام. حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد سرقت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صرفت في عروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. قلنا لك ما تحاربناش كي تزور وما تهجمناش، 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 ما تحاربناش. اليوم اي قرار باش ياخذ معناها dans la précipitation راهو باش يحصل بين دين امه هو، ونقول له بكل وضوح عنده حاجتين: يتراجع عن القرارات اللي عاملها اللي زاد سب فيها الزيت النار، والا هو باش يخرج قبل ما يخرج المسؤولية. واعلم شوية سكر الباب باش نسمعوا. زاد هذه جمهورية الموز اللي يجيبوا فيها وزراء من فرنسا يجوا يعاقبوا اسيادهم ويوقفوا اسيادهم. لا ما عندك فيه حاجة. لا لا خليك. زملاء ولا الجامعة نتاعهم ولا الجامعة نتاعهم ولا خليك. سي سفيان خلينا، ما انا ما حكيتش معاك. انا ما كلمتكش. انا قلت ما تكلمش، انا قلت ما تكلمش. ايوا مش معناها راني اللي وقف العيد الكبير ما انا كيفاش اللي وقف النقابيين ما يعرفش معناها. وقت اللي احنا ندافعوا على السبيطارات ونحميو فيها، سعيد العايد يلم في الفلوس في فرنسا. وقت اللي احنا نلمدوا في اهلنا ومالينا وشهدائنا وجرحانا، وقتها سعيد العايد في فرنسا من اوتيل اوتيل ومن restaurant restaurant. ابعدني يا سعيد، ابعدني مازال عندي برشا. داويه وزيرو غير. اي وقت اللي كلات ريحه بنات شكون اللي داويها؟ عوال الصحة داويها. يقولوا ترجعها العصابات والميليشيات، تعرف باش نرجعوها.